سلام كمي صنحو كبرات تخاتلت نلامسونا 17 حدار 2025 زتدالو حدش زيناتات حزاركم قريب لخو مكتتالكم يعدم فلما كندبتاتو قدام سر ኢትዮጵያ አብይ አህመድ ሎም ዘሃበው መግለጽ ዝምልከተን ኤርትራ ኢትዮጵያ ዘይምኹኒ ኩናት ክትውልዕ ትደላላ ክትብል ዘሃበቶ መግለጽ ዝምልከተን መዓልቲ ሕማም ሽኮርያ ኣብ ኤርትራ ተዘኪሩ ከም ዝወዓለን ኤርትራው አትሌት ሳልሳይ ከም ዝወፀን ሰራዊት ሱዳን ዓወት ይጎናጸፍ ከም ዘሎ ከም ዝሐበረን አመንጎ ኬንያን ኡጋንዳን ወጥሪ ዓብ ከም ዘሎ ከም ዝተገለጸን ዝብሉን ካልእን ዝሕበር ዝርዝር ዜናታት ሒዝናልኩም ቀሪብና ኣለና ነቻነልና ሰብስክራይብ በመግባር كسام مودة تكاتلونا بخبر نعدمكم أمونغو أوغاندان كينيان وتري عب كم زلو تغاليسو أمونغو غراب تهاجرات أوغاندان كينيان وتري عب كم زلو ناي تخباب منشتات حبيرام نا أوغاندا بريزيدنت يوري مسافنا أنصار كينيا زقنعه أفدق بحر زملكات مجلس أدحر مهابو أمونغو خلتين هاجرات صنح سلام مملكة حتو كي آتو يسقع كم زلوون اتو مغانات يحبرو اوغاندا افدغ مايات كهلواي غبا زباله بريزيدنت موسوفاني كينيان اوغاندا افدغ مايات انت زي فقيدا امونغو خلتين هاجرات كينات كلا على مخانون ات بريزيدنت محبار زفلت كينو كينيا ومبوغانا نتناي بريزيدنت موسوفاني متنقاتا ملس مهاباتا غاليصلو منغست كينيا مس منغست اوغاندا كردادا كم زخل كحبرن كالو وقيانوس نخلو كم زاكل اوغاندا نتمايات كتقاملو كم تخل زحبر مغلص كهبن كالو بزعبا مونان افدغ بحر زهابو مغلص كم زي لاغنت فليطلو كابي صحفت بريزيدنت موسوفاني زوص زالو مغلصታት اوغاندا تدقامنت افدغ مايات طراي زيكونا ناهندا وقيانوس افدغ ختون تدل كم زلا كحبرن كالو حدش كارتا ومندافاي نغرالو اتن اوغاندا مس هندا وقيانوس زراخب كارتا نوح مايت زخيدن زي مخنياتاو مخانو بمغلاص منغست اوغاندا حدش كارتا كسل كم زي كل زملكتو وغانات بوغانام ات مغلصታት وغعوناي منغست اوغاندا مغلص كخون كم زي كل يحبرالو حلقه ستاف مكلخال اوغاندا ودن بريزيدنت موسوفاني زخنا موهزب وغانو نكينيا ابوشت حدا سمون كقواصرا كم زخل بمغلاص كابابو تزاز صبخم زلو غاليصو منبارون يذكر أمانغو خلتين هاجرا زلعال حتو تتقامنت أفدق بحر زاقيد نابوت تهدراو سقمتو كانتا زي بسحة كرم حجي أب قلاي فيكتوريا زركب كيسمو مسودب منباسا زراخب مسمر بابور مزرقاح كم حساب قريبو منبارو يتكاس ات مسمر ناب هنداو كيانو زوسد حاسير مسمر كوينو نربحاتات نقد كامبالا باستراتيجيكو أقباب أقدا سربحا كهلوا كم زخلون تتقيسو منبارو يفلات اوغاندا أماراس مسمرات بمدلاي كاب هويما ناب تانزانيا زركب ودب تانغا زوسد مسمر ندادك زرقاح كتالب مصنحان ازون منጭ وتر خوينو مصنحون ينقار اوغاندا مستانزانيا 4 بليون دولار مسمر زي تصاري ندادنا هنصت كم تركبن اب عبيت نقد اندسترين غسكاس تمزغم مهلاوان استقسو وغنات اتا هاجر نايمات افدغ كدل غب مخانو كمغتون كالو اهغوران مغزاتان دوبات مخبار قدامنت مخانو استقسو وغنات نت مجلسات فصوم زي حلفنتاو كبلي تقسو كم زلوون يحبار ناستا 4 عامات اب سلطان صنحه ود 81 عامت موسوفاني ابز مص عامت داغماي نبريزيدنتነት كوادر مخانون اذن ايكونا زمسل دانكيراتات كالي بوليتيكو اجندا كم زلوو زغلصو زلو ناي تهاجر ناي تقام حيلتات አድቦ ህዝብን ምጥምዛዝ አብተን ሰሙና ታሪፍ ወዘሎ መርጫ አቃልወን መርካብ ነት ምስኪና ዝተፈጠረ ወጥረ መልዓለወን እቶም ወገናት ይገልጹ ሰራዊት ሱዳን ዓወታት ይጎናጽፍ ከም ዘሎ ገሊጹ ብናይ አርኤስኤፍ ኃይልታት ክድፋእ ጸንሐ ሰራዊት ሱዳን ኣብ ልዕሊ ተቃውሞ ኃይል ዓወታት ይጎናጽፍ ከም ዘሎ ገሊጹ ሰራዊት ሱዳን ካብ ኮርዶፋን ምዕራብ ካብ ዝርከብ أمدم حاج أحمد نحيلتات الرئيسيف صاريكو كم زوصام كحبرن كالا نتا ختما كم استقاصرا ونافليت الله أبو أمبر أولا بيت السودان عزاز سراي السودان جنرال عبد الفتاح البرهان نخلم عتقا السودان نايكتت أواج مأواجو وانتفاليت الله أبتعت سراي السودان أتيا زلا كتما أمدام كابتاونا كتما سمين كوردفان يبيدا 50 كيلومتر ترارحقا خم تركبن استراتيجيكو قداس نزلوا مخانو يحبر معلت حمام شكوريا اب ارترا تذكيرو كم زو على تغاليصو معلت حمام شكور بدرجه هاجر اب كتما من دفرا بعلت 14 حدار حمام شكورن صبو هيوتنا بصراح بزبل مرح قال تذكيرو ابتنا حزبن تمارون تساتفو كم اون ناي جنزابه سنه طبباو مدبات زساتفه مدب
أبو مبر هاجرو محبر حوم الشكر دكتور جيتو مبرهاتو بزهبو مجلسي ميزاناو أمجاجبا مقبلا سرع عكالو من كسقاس موفارن زيت محل لفت حمامات بفلايون حمام شكر أم كلقال وسانو مخانو جاليسو أبزق وانزام العالم لعلى فرق بليون سبات مس حمام شكرين أبروكم زلوز جالس دكتور جيتو تعنا زي بلا مجاجبان حسرت عكالو من كسقاسن كان تنكنا يتزرق حز حمام كوين يقصل كم زلو حبيرو أبزوا دوب حلف جنفر من سرتعنا دكتور أمانيل محرتاب أبتزوبا كابزمو تسابات 7 إيتايت بسنك زيتا محل لفت حمامات كم حمام شكورن لعل ساقط دامن كم زخونو جاليسو بتوساقون حمام شكور بقربا قدست أكالا زقود حرقنيا كونتات مخوانو بمتقاس نقحاتن مكالخال سعارتاتن كت أنا آخر كسوعن كلا أبو بربيت مخرزوبا دوب آتو ولداي قبران صحافي تزباو جنبار ويزار عامة نقوسن كاتسال هزباو تمرت أم مكالخال تحمامن حلقلقاتون زلوا العلقداس ميرمولو نقحات هزبنا معباي ستتنا خارن استودبن قصقصات ككايد صوعتهم وقنات هزب كابت قودان تنقمت بزو حزيقات زخاون زلو حمام شكورن مدحان زاد اللي سقمتات كوسدات تحساسيبهم علو فيروس ماربرغ اب حصير اوان مقوصار بموداد يسرحالو كتبل دكتور مقدس دابا تزاريبا فيروس ماربرغ اب حصير اوان مقوصار بموداد يسرحالو كتبل منيستر طعنا ايثيوبيا دكتور مقدس دابا تزاريبا اتا منيستر ابزهبتو مغلصي حمام فيروس ماربرغ كاب استرغاغصلو على جميرو كساب حجبت حمام تطرطرو 17 سبات مرمرا لابراتوري تغيرولو إلا كامونغوزي اتم 3 فيروس ماربرغ كم استرخبومن هيوتم محلافو كم استرغاغص غليصا كساب حج 6 سبات ملكتات حمام فيروس ماربرغ كم استرأين هيوتم كم زحلفن ملكتات حمام زرأيو نمكل خال زغبر 129 سبات تفاليوم كتتلي غبرالهم كم زلون غليصا ኤርትራው አትሌት ሳልሳይ ወፂው ኤርትራው አትሌት ብርሃነ ጸጋይ ኣብ ቻይና ብዝተኻየደ ውድድር ማራቶን ሳልሳይ ደረጃ መሓዙ ተገሊጹ እቲ ኤርትራው አትሌት ናንጂንግ ኣብ ዝተባሃለ ውድድር ምውዳሩን ተሸላሚ ነሓስ ሜዳልያ ምዃኑ እውን ክግለጽ እንከሎ ቀድሚ ሕጂ ብርክት ዝበለ ውድድራት ምስታፉ እውን ይጥቀስ ኤርትራ ኢትዮጵያ ዘይምኹነ ኩናት ክትውልዕ ትደላላ ክትብል ከሲሳ ሚኒስትር ዜና ኤርትራ አቶ የማነ ገብረ መስቀል ነቲ ሚኒስትር ወጻኢ ጉዳይ ኢትዮጵያ ዶክተር ጌዲዮን ጢሞቴዎስ ኤርትራ ኣብ ቀርኒ ኣፍሪካ ዘይምርግጋእ ተፈጥራላ ኢሉን ዝኸሰሶ ሬቶ ህዝብን ምትላል ዝግበር ሩይ ሓቀነ ብምባል መልሲ ሂቡሎ እቲ ሚኒስትር ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ሰልፊ ብልጽግና ዝኣወጀ ማኒፌስቶ ኩናት ብቐጻለ መጠረዚኡ እናቀየረን ነፍሱ ከም ግዳይ ናብ ዘርኢ ትረኻ ዝኣተወ ይመስል ኢሉ ሚኒስትር ዜና ኤርትራ አቶ የማነ ገብረ መስቀል መንግስት ኢትዮጵያ ነቲ ክገብሮ ጸንሐነ ኩናት ዘቕስቀስ ተግባራቱ ናብ ሰብ ምክልኻል ይገብር ከም ዘሎ መሲሉ መቕራቡ ነቲ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ክገብሮ ዝውጥኖ ዘሎ ውግእ ከምኽንየሉ ይደሊ ከም ዘሎ ወቂሱ ኢትዮጵያ ነብሰ ምግታእ ከም ዝገበረት ዝገለጸ ሚኒስትር ጌዲዮን ጢሞቴዎስ እቲ ትዕግስቲ ቀጻለን ብዘይ ቅድመ ኩነትን ክውሰድ ከም ዘይክእል ኣጠንቂቑ ነይሩ ኢንስቲትዩት አርቲፊሻል ኢንተለጀንስ ኢትዮጵያ ምስ ራእይ ሃገራዊ ሕልሚ ዝተኣሳሰሩ ጉዳይ ዝተርኣየሉ ክብል ቀዳም ስር ኢትዮጵያ አብይ አሕመድ ተዛሪቡ እቲ ቀዳም ስር ኣብ ዋና ቤት ጽሕፈት ኢንስቲትዩት አርቲፊሻል ኢንተለጀንስ ኢትዮጵያ ዑደት ኣብ ዝገበረሉ ትማሊ ኣብ ዝሃቦ መግለጺ እቲ ኢንስቲትዩት ሓሳብ ዘለዎ መንእሰይ ሓሳቦም ንኽወልድ ዝገበረ ኢሉ ኣብቲ ትካል መንእሰይ ሓሳቦም ሒዞም ብምምጻእ ብምሕጋዝ ራእዮም ጋሃድን ክኸውን ኣብ ምግባር ሓሊፉ ምስ ኢንዱስትሪ ብምርኻብ ናብ ቢዝነስ ክዓቢ ዝኽእል ኩነታት ምፍጣር ዝኽኣለ ኢሉ ኣብ ኣፍሪቃ ጀሚርካ ምዛማይ ከኣለ ናይቲ ክእልዎንማ ኣይትፈትንዎ ዝብል ነገር ክእረም ዘለዎ ሓሳብ ኣሎ ንመንእሰይ ዝኽእል ኩነታት ፖሊሲን ዝፍትንሉ ዓውዲ እናተፈጠረሉ ጽቡቕ ውፅኢት ክንረክብ ንኽእል ኢና ምስ ሃገራዊ ሕልምን ራእይን ዝተኣሳሰሩ ጉዳያት ኣብቲ ትካል ስለ ዘንጸባረቑ ንትውልዲ ተስፋ ዝህቢ ኢሉ እቲ ኢንስቲትዩት ዝርከበሉ ብርኪ ብመንጽር ካልኦት ሃገራት ክርአ እንከሎ ዝበረታታዕ ከም ዝኾነ ዝሓበረ ተቐዳሚ ሰር እዚ ድማ ንኢትዮጵያ ብልዑል ብርኪ ረብሓ ዘለዎን ትውልዲ ጽባሕ ዝኸርአሉ ስራሕ ኢሉ ክቡራት ተኸታተልቲ ንሎም ዝተዳለወ ዜና ነዚ ይመስል ኣብ ዝቕጽሉ ዝፍነው ዜናታት በቐዳምነት ክበጽሐኩም ሳብስክራይብ ዘይገበርኩም ሳብስክራይብ ንኽትገብሩ ብኸብሪ ንዕድመኩም